بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولا يزال الخير في أمتي حتى تقوم الساعة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. محسن كريم ومن أهل الجود والكرم. نسأل الله إن شاء الله أن يبارك له في أهله وفي ماله وفي ولده، وأن يحقق مبتغاه، وأن يرزقه من حيث لا يحتسب. تبرع بمبلغ 100 مليون، 100 مليون، والله راه ما يقولها إلا لسان، لفائدة سيارة نقل جنائز. نسأل الله إن شاء الله عز وجل أن يبارك له، أن يبارك فيه وفي أهله وفي ماله وفي ولده، وأن يحقق مبتغاه. والله العظيم ما نعرف ايش نقول، والله شعور لا يوصف، والله حقيقة حقيقة أمر والله ما نتوقعوه ولا نديروا ليه حساب ولا أي حاجة. هذا كله من فضل الله عز وجل، وهذا كله راه بالثقة نتاعكم نتوما وبالشيء اللي راكم دايرين فينا. وحنا والله العظيم هذا الشيء رانا ما دايرين لينا، ولكن هذا الشيء راه لكم نتوما وجميع المحتاج وكل محتاج وكل انسان ضعيف وكل انسان نقدروا نقضوا له لا امر صغير. والله العظيم اللي رانا هنا ان شاء الله يا ربي. واش نقول لكم الخوت، حنا الحمد لله ربنا لحقنا اليوم 205 مليون و200 الف، كل هذا بفضل الله عز وجل وبفضل المحسنين وبفضل الخيرين. حقيقة اليوم والله الاتصال أثلج الصدر، أثلج الصدر حقيقة إلى درجة اللي ما تصورش يا جماعة الخير. نتمنى أنكم راكم في الشيء اللي راني فيه ولا في الموقف اللي راني فيه. والله العلي العظيم الحاجة اللي ما بقى لنا ما نقدروا نتكلموا ولا نقدروا نقولوا، ما بقات لنا حتى حاجة نقدروا نتكلموها ولا نقدروا نقولوها. واش نقول هذا الإنسان، سير الله يفتح عليك إن شاء الله يا ربي، يجعل يفتح عليك، الله يجعل من كن فيكون يا ربي. وانتم كذلك يا المحسنين الخيرين، حنا نلا بالله بكم، حنا نلا بالله بكم ان شاء الله. الشيء اللي نقدو حنا مبدأنا والشيء اللي نعرفوا روحنا نقدو نديرو هو الشفافية والوضوح ان شاء الله باذن الله. اننا عاطين وعد لنفسنا وعاطين وعد بيننا وبين الله عز وجل اننا هذه الامانة باذن الله ما نخونوها. الله يقدرنا ان شاء الله نصونوا هذه الامانة، الله يقدرنا ان شاء الله ونفرحوا انسان، الله يقدرنا نرفعوا الغبن على انسان، الله يقدرنا ان شاء الله. وشوف اي حاجة في دينا اللي نطيقوا عليها رانا نديروا لها الطريق يا ربي. وهذا الشيء راه نيت، وهذا الامر والمشاريع الخيرية اللي ماشيين فيها، وهذه سيارة نقل الجنائز راهي والله يا جماعة الخير ما هي لينا حنا، ولكن راهي ساكنة ادرار جميعا باذن الله وكل محتاج باذن الله. واش نقول لكم الخوت، نتمنى انه جميع الناس اللي راهي تشوف فينا ولا يتابعنا ولا دايرة ثقتها فينا انهم يزيدوا لقدام. حنا ان شاء الله مشاريع عندنا في الافق وامور في الافق. درك الحمد لله ربي راكم تشوفونا حنا 205 مليون، يعني المشروع بدا يتقرب، بدا يتحقق ان شاء الله باذن الله، بدا يتحقق. وعلى بالي درك من هاد ال 100 مليون يكونوا ان شاء الله خمسينات ويكونوا عشرينات ويكونوا مئات باش نلحقوا نحققوا الهدف نتاعنا. والله يا جماعة الخير واش نقول لكم، نتمنى انكم في الامر اللي راني فيه دوكا، نتمنى انكم في الموقف اللي راني فيه. وحقيقة حقيقة واش نقولوا، الله يقدرنا ان شاء الله رزقنا اخلاص القول والعمل. اخي اختي ايها المحسن ايتها المحسنة، حنا لنا الله بالله بكم، هذه باش ديروها في راسكم مليح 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 ان شاء الله. حنا ربي ان شاء الله يقدرنا، والثقة هذه ديرينا فينا يا ربي يا ربي يا ربي، جعلتنا نخيبوا ثقتكم فينا ولا نخيبوا الامل اللي ديرون فينا. حنا ان شاء الله جعلنا ونتاكدوا حاجة انه هذا المحسن التزم، قال لك يا سيدي ما الجن ما بيسمعهم بيعرف سميتو، ولكن الحمد لله يا ربي انه راكم تشوفوا الثقة كيف دايرة والامر كيف داير، انه مش باغي الانسان اللي ينذكر. نتمنى انكم تدعوا ليه دعوه في ظهر الغيب، تدعوا ليه الله يفتح عليه ان شاء الله ويسر له اموره، وكل انسان ساهم كذلك في المبادرة اللي قاموا بها الحي الحطابه بجمع مبلغ من المال 40 مليون. والله لا واش نقول لهم، كما قالت قالوا le geste qui compte، ربي يبارك فيهم ان شاء الله ويحقق مبتغاهم. وربي وكذلك هذا الشيء يا جماعة راه ماهوش لينا، ما هو الحي، ما هو الفلان، ما هو العلان، ما هو الفؤاد، ما هو مولاي عباس، ما هو مولاي احمد، ما هو العثمان، ما هو حتى واحد. هذا الشيء راه لينا كاملين، هذا الشيء راه الادرار كاملة. الى حققنا هذا المشروع راه ليكم كاملين، ماهوش اللي لينا حنا. نتمناو انكم توقفوا معنا في هذا المشروع وفي مشاريعنا الخيرية. حنا ربي ان شاء الله يوفقنا ويرزقنا اخلاص بالقول والعمل. واش نقول لكم الخوت، والله الا كي تلحقها هي شوف 100 مليون، ها والله الا محسن رقم 9 51 100 مليون هذا. والله الا واش نقول لكم الخوت، ربي ان شاء الله يقدرنا ويرزقنا الاخلاص في القول والعمل ويحقق مبتغانا ويحقق مبتغى كل انسان ساعي في هذا الطريق على الخير. واش نقول لكم الخوت، partager من فضلك هذا الفيديو فالدال على الخير كفاعله. ربما انت ما تعاونش ولكن ربما يشوفوا اللي يعاون ان شاء الله. بارك الله فيكم، اسمحوا لنا على الاطالة واسمحوا لنا على الصماطه، رانا صامتين والله رانا صامتين، ونتمنى تقبلوها منا. بارك الله فيكم، لاننا احنا الا ما صمتناش عليكم شكون نصمتوا؟ وحنا الله بالله بكم، وربي ان شاء الله يقدرنا ويرزقنا الإخلاص بالقول والعمل. تحياتي، تحياتي خالصه. ارجو منكم الدعاء، ارجو منكم الدعاء، فابواب الجمعية مفتوحة للجميع، والحسابات عندكم، ال compte عند كل شيء راه عندكم ان شاء الله، كل شيء راهم عندكم اخوت. ربي يبارك فيكم ان شاء الله ويرزقنا الاخلاص والقول في العمل. تحياتنا الخالصه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، السلام.